اللهم صل وسلم على سيدنا وسيد الاكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا وسيد المنذرين. اللهم صل وسلم على سيدنا وسيد المبشرين. اللهم صل وسلم على سيدنا وسيد الطائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا وسيد النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا وسيد العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الزكي النقي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد القرشي الهاشمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي ربي المكرم يوم القيامه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد اهل الجنه. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب المقام محمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد افضل الاولين والاخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الانبياء والمرسلين وعلى جميع الملائكه المقربين وعلى عباد الله الصالحين من اهل السماوات والارض وعلينا معهم اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. أسماء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم 201 وهي هذه: محمد صلى الله عليه وسلم، أحمد، حميد، محمود، آهد، واحد، ماهن، حاشر، عاقب، طه، ياسين، طاهر، مطهر، طيب، سيد، رسول، نبي، رسول رحمة، قيم، جامع، مكتف، مكفى، رسول ملاهم، رسول راحة، كامل، إكليل، مندسر، مزميل، مدسر، مزميل، عبد الله، حبيب الله، صفي الله، نجي الله، كلم الله، كاتب الأنبياء، خاتم الرسل، محيي، منجي، مذكر، ناصر، منصور، نبي الرحمة، نبي التوبة، حارس عليكم، معلوم، شهير، شاهد، مشهود، بشير، مبشر، نذير، منذر، نور، سراج، مصباح، هدى، مهدي، منير، داع، مدعو، مجيب، مجاب، حفي، عفو، ولي، حق، قوي، أمين، مأمون، كريم، مكرم، مكين، متين، مبين، معمل، وصول، ذو قوة، ذو حرمة، ذو مكانة، ذو إذن، ذو فضل، مطاع، مطيع، قدم صديق، رحمة، بشرى، غوث، غياث، غيث، نعمة الله، هداية الله، قروة الأسقى، صراط الله، صراط المستقيم، ذكر الله، سيف الله، حزب الله، النجم ساكب، مصطفى، منتقى، أمي، مختار، أجير، جبار، أبو القاسم، أبو طاهر، أبو طيب، أبو إبراهيم، مشفع، شافع، صالح، مسرح، محيمن، صادق، مصدق، صدق، سيد المرسلين، إمام المتقين، هيد الغر المحجلين، خليل الرحمن، بر منبر، واجه، نسيه، ناسه، وكيل، متوكل، كفيل، شفيق، مقيم السنة، مقدس صلى الله عليه وسلم، مقدس، روح القدس، روح الحق، روح القسط، كاف، مكتف، بالغ، مبلغ، شاف، وسيل، موصول، سابق، سائق، هادي، مهدين، مقدم، عزيز، فاضل، مفضل، فتيح، مفتاح الرحمة، مفتاح الجنة، عالم الإيمان، عالم اليقين، دليل الخيرات، مصحيح الحسنات، مقيم الأسرات، صحيح الأنزلات، صاحب الشفاعة، صاحب المقام، صاحب القدم، مخصوص بالعز، مخصوص بالمجد، مخصوص بالشرف، صاحب وسيلة، صاحب السيف، صاحب الفضيلة، صاحب الإزهار، صاحب الحجة، صاحب السلطان، صاحب الرداء، صاحب الدرجات الرفيعة، صاحب الدرجات الرفيعة، صاحب التاج، صاحب المغفر، صاحب الوائل، صاحب المزراج، صاحب القديم، صاحب البراك، صاحب الكاتم، صاحب العلامة، صاحب برهان، صاحب بيان، مطهر الجنان، رؤوف رحيم، أذن الخير، صحيح الإسلام، سيد الكونين، عين النعيم، عين العز، سعد الله، سعد الخلق، ختم الأمم، علم الهدى، كشف الغرب، رفيع التراتب، عيد العرب، صحيح الفرج، صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ربي بجاه النبي المصطفى ورسولك المرتضى